خلينا نتكلم في الموضوع ده عشان الموضوع كبير شويه. بس هتكلم تمام نقدر بصوا هنا يا جماعه طبعا ببساطه احنا حطينا ايه بس لسه مفيش حاجه طلعت. احنا لو حد عايز يعمل حاجه بسرعه وهو بيرندر مفيش مشكله يعني عايز تطلع بره وتيجي على طول ماشي ممكن نوقف حتى ال